منين كتبغي تفطر صحي كتبدا تفكر جوج حوايج ما بنينش، او لومليط والشوفان. يوميا من الاثنين حتى الحد غيطلع لك هادشي في راسك. درت الفيديو الاولى ووريتك شنو هما الحوايج اللي تقدر تدخل في الفطور اللي غينفعوك بزاف، وشنو هي المعادلة اللي مزيانه. وبزاف ديال الناس بغاو برنامج ديال الفطورات من الاثنين حتى الحد اللي غنجمعوا فيه الاصالة والمعاصرة، شي حاجة بنينه وصحية وما تكونش غالية بزاف. يلا سيدي، على بركة الله، نبداو بالفطور رقم 1. غنديروا واحد الزليفه طيبوا فيها الشوفان soit بالماء soit بالحليب، وغنزيدوا عليها مكسرات، كركاع، اللوز، زبيب، شوية ديال العسل وشوية ديال التوتيات، شيء اخضر اللي نديروه ورا الفطور اللي يكون مزيان. الفطور رقم 2، غنرجعوا لداك الشيء المغربي الجميل. ما تنساش تدخل القطنيات في الفطور، شي زليفه ديال البصاره، نعم سيدي، مع شي سويته بلديه وكمون بلدي وشي شوية ديال داك الحرور الجميل جدا، وواحد البريريد ديال اتاي بالشيبه وشي خبيزه ديال الشعير. دخلتي بروتينات، دخلتي كربوهيدرات، ودخلتي دهنيات صحيه. الفطور رقم 3، غندخل بروتينات ونعيط على البيض. البيض مقلي، شي زويته بلديه، وغنزيد عليه soit tomates cerises ولا شي شوية ديال الشامبينيون ولا شي شوية ديال السبانخ اللي غيدخلوا لي معادن مزيان. نقدر نشرب من بعد واحد 30 دقيقة واحد الكويس ديال القهوه، يا سلام، اش بغيتي. زيد عليها واحد الليمونه ودير عليها شي شوية ديال القرفه، وانت دخلتي حتى الفيتامينات، خصوصا ال vitamine C اللي مهم بزاف في الصباح. بديتي كتمل هذا النهير هذا، نقدروا نرخيو شويه، نديروا مسمنه، مسمنه ماشي مسمنه، مسمنه، ودير فيها واحد العسيله، نعم سيدي، وشي شوية ديال زويته بلديه اولا شي جبن جيد، وغتشرب معاه واحد الماء بالاعشاب. كنفضل الاعشاب يتشربوا مع الماء ماشي مع اتاي. وانت درتي فطير زويون خفيف، واخا ناقص في البروتينات ولكن فيه دهون صحية اللي كتكالمي ليا الكربوهيدرات. وديما نركز على كربوهيدرات معقده. بغيتي تزيد فيه شي شوية ديال البروتينات، خذ لك واحد الجبينه ولا ياغورت يوناني ولا شي شوية ديال الكيفير. هاد النهار فقتي وما فيكش شي شهيه، غتاخذ شوية ديال الخبز ديال الشعير ولا ديال القمح الكامل، خصوصا الا كانت بخميره بلديه، وتقاد واحد la sauce باش شوية ديال l'avocat، شوية ديال المطيشه وشوية ديال البصله، غواكامول ولا غير l'avocat بوحده، وزيد عليها شي شوية ديال الجبن. انت خديتي واحد الطريف ديال الخبز فيه بروتينات ودهنيات صحيه. طريفه ديال التفاح باش ندخل الالياف، ونشرب شي مشروب ساخن، سواء اتاي خضر، ماتشا ولا قهوة. هاد النهار الزربان وما فيك ما تاكل، غدير واحد سمودي ولا عصير. العصير اللي كنقول لك انا، الا بغيتي تنزل السعرات الحرارية وتستافد، جزر، برتقال ولا الماء وسكينجبير وحلي بالعسل. bien sûr تسلق واحد البيضة ولا جوج بيضات وتاكل شي شوية ديال الجبن، وانت درتي فطور زوين وفيه كربوهيدرات، بروتينات ودهنيات صحيه. وحيد ليا من السكريات السريعه، ودير لي في التعاليق هنا الفطورات اللي كتاخذ وكيعجبوك بزاف باش ندخلوا فطورات جداد اللي يكونوا صحيين بطبيعة الحال. بارطاجي لي هاد الفطيرات مع صحابك وبارطاجيهم، واكي ربي.